مراسم تنصيب الملك الجديد بعد وفاة ملكة بريطانيا إليزابيث الثانية. خطاب يفاجئ الملايين تشارلز الثالث في أول ظهور مراسم تاريخية بعد وفاة الملكة إليزابيث. 70 عاما للملكة، هذا ما يحدث بعد وفاة الملكة إليزابيث ومن هو الملك الجديد. وأيضا خبر عاجل، وصول طائرة الأمير حمزة والأميرة هايا لحضور المراسم في بريطانيا بعد وفاة الملكة إليزابيث الثانية، وتفاصيل مهمة جوه الفيديو. كملوا معانا الفيديو للنهاية. السلام عليكم واهلا بكم وفيديو جديد. لو اول مرة بتشوفني ياريت تشترك في القناة وكمان تفعل الجرس على الكل، وزي ما عودتكم وعودتونا بنصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. ويلا نبدأ الكلام. لأول مرة في التاريخ مراسم تنصيب ملك بريطانيا على الهواء مباشرة. ويستعد مجلس الانضمام بالعاصمة البريطانية اليوم السبت من أجل تنصيب الملك تشارلز الثالث ملكا لبريطانيا خلفا لوالدته الملكة إليزابيث الثانية، حيث سيكون الحدث لأول مرة في التاريخ مذاع على التلفزيون الرسمي. وأيضا من المقرر أن يشهد قصر سانت جيمس في العاصمة البريطانية لندن تنصيب تشارلز الثالث رسميا ملكا للبلاد عقب رحيل والدته إليزابيث الثانية عقب انعقاد مجلس الانضمام الذي سيعقد اجتماعا للمرة الأولى منذ 7 عقود، بعد أن كان آخر اجتماع له في 1952 لتنصيب الملكة الراحلة إليزابيث. وعقب انتهاء تلك الإجراءات يصدر مجلس الانضمام الإعلان الرئيسي في الساعة 11 من الشرفة المطل على محكمة فريري في قصر سانت جيمس، وعقب ذلك سترفع الأعلام كاملة من وقت الإعلان الرئيسي في قصر سانت جيمس لمدة ساعة واحدة بعد الإعلانات في اسكتلندا وإيرلندا الشمالية، وبعد ذلك تعود الأعلام لاستكمال فترة الحداد. ولحد هنا بتكون اهم تفاصيل حلقة النهاردة. ياريت لو عجبك الفيديو تدعمنا بلايك واشتراك في القناة، وما تنسوش تفعلوا الجرس على الكل عشان توصل لكم كل فيديوهاتنا الجديدة، واشوفكم في فيديو جديد.